اسمعني، هاد ال forme indéterminée هما ديك الاشكال غير محدده، شنو كدير؟ بديل. شكرا. الفقرة الاولى هي forme indéterminée، كيعطيني واحد ال limite باش نحسبها، كندير التعويض المباشر. ضروري هذاك التعويض المباشر خصني نديرو، soit x tend vers l'infini ولا tend vers عدد. كندير التعويض وكنشوف هذاك الشيء اللي خرج ليا. الا خرج ليا حاله من الحالات، عارف راسك راه ما غاتبقاش تجاوب، خاصك دير شي méthode اخرى باش تلقى الحل. ديك ال méthode ديال ال calculation ديال limite هي اللي غتعرفوا عليها دابا، ولكن قبل خصنا نشوفوا على هاد الرسائل. راه حنا عارفين اش forme indéterminée، حنا الزرع عندنا المقام جريمة في الرياضيات بيت. هاد اللعيبة اللي خصك تعقل عليها، zéro plus l'infini، بمعنى تيكون عندك واحد التعبير فاش كدير التعويض ال résultat ديالو باش تخرج لك zéro، وهذا التعبير تيكون مضروب. هذا هضر، رد البال مزيان، تيكون مضروب في واحد التعبير واحد اخر. هنا في les exemples تفهم مزيان. هذا التعبير فاش كدير له الخدمة ديالو التعويض اش يخرج لك؟ l'infini، soit plus ولا moins. نقول راه forme indéterminée، صافي، راه ماشي zéro في عدد، راه zéro l'infini، ça marche؟ راه forme indéterminée. دابا السؤال المطروح هو علاش هذا كنعتبروه forme indéterminée ولا علاش كنعتبروه forme indéterminée؟ ساهل، غتركز معايا. هذه نعتبرها انها مثلا معناها عدد les positif، وانت تحتاني هو positif، ونقدر مثال انت الفوق عطيني شي عدد اللي positif ويكون كبير. تبارك الله، تبارك الله، 236. الفوق اختارتي انت 236، لتحت انا شنو غادي نختار؟ نختار واحد كيلو تاع باش تجي صافي. واحد هذا positif، donc كاين في هاد ال dessin ديالي، وهذا تا هو positif. ال résultat شحال؟ راه 236، صح؟ غنعاودو ناخدو نفس المثال غير بقى نقلبوها، ياك؟ الفوق راه positif والتحت تا هو positif، شحال خرج؟ 0 فاصلة شي لعبه، ياك؟ مزيان. هاد المرة كناخدو ثالث مثال، شنو هو؟ 236 positif، غناخدو ثاني 236، شحال تساوي؟ واحد. هاي donc انت مع راساتك، انا فاش يكون عندي l'infini ما كنعرفش واش الفوق هو اللي كبير ولا التحت، واش هذا هو اللي صغير ولا التحت ولا بحال بحال. donc ما كنعرفش انا ال résultat واش يخرج لي العدد الكبير او لا تخرج لي zéro او لا تخرج لي واحد. donc الشكل واش محدد؟ داكشي اللي انا هذا كنعتبرو واحد ال forme ديال indéterminée. مزيان مزيان، الحمد لله، الحمد لله. سعود شنو عندكم ديروا؟ غنهضر لك على الناس اللي كيبريباريو في الدقيقة 90، ياك ولا؟ كيمشي كيدير فيديو هنا في هاد البلايص، هنا الخوه الخاوي، هنا راه ماشي طرف، راه ماشي moins l'infini plus l'infini، راه moins l'infini plus l'infini، راه بيناتهم جمع. بمعنى لا عطيت مثال هنا، فهمتي، عطيني واحد العدد négatif، ناقص واحد، voilà. عطيني عدد positif، واحد، donc زائد 76. donc هنا بحال خدينا مثال négatif، المثال اللي positif، انا ما كنهضرش على الضرب، انا عارف الضرب كيساوي ناقص، حيت 76 في واحد ديال 76، والناقص في الزائد راه هي الناقص. اخويا قال لي ال businessman نصب عليا، قال لي استاذ انا ما غنجيش عندي combat، وما قلت لك combat اشنو؟ قلت لك انا في السعودية خصها فار هكا ال conversation ديالك غتحط بحال هكا combat. ما قلتش ديالك انت. لا، هذيك راه دويت لك، قلت لك هذيك نهار 13 اللي وليت 20 donc. vrai vrai، صح مالك. بالي. ناقص واحد زائد 76 شحال يساوي؟ 75. هذيك كي داير positif ولا négatif؟ positif. واحد رائع. هنا غناخذ العكس هاد المرة، غناخذ العدد اللي négatif هو اللي كبير. عطيني شي عدد négatif، ناقص 10، صافي، هذا جد كبير هو ناقص 10. هاد المرة عطيني شي عدد اللي positif اللي يكون صغير من ناقص 10. 9. 9، هذه غتساوي ناقص واحد، صافي. هاد المرة غناخذ بحال بحال. ناقص 5 زائد 5 شحال تساوي هذه؟ Zéro. نفس ال plan عاوتاني. انا عندي l'infini، l'infini، ما كنعرفش فين هو اللي كبير، واش اللي négatif و positif باش يعطيني هذا اللي positif باش نقول راه plus l'infini، ولا هذا هو اللي كبير وهذا صغر منه donc راه غتعطيني عدد اللي سالب، ولا راهم بحال بحال، ما كنعرفش. مادام ما كنعرفش donc راها forme indéterminée. والله حتى ساهله، والله لا اله الا الله. ما كنتوش كتعرفوا هذا الشيء ولكن انا شرحت. دابا الحاجة الثانية هي كيفاش كن calculer limite ديال واحد ال fonction polynomiale rationnelle. راه سبقت ال polynôme على rationnelle، علاش؟ حيت الا ما كنتش عارف هادي ما تعرفش هادي. ساهله، وحددت لكم لانه x tend vers شنو؟ L'infini. باش تكون tend vers عدد. علاش؟ حيت الا كان tend vers عدد كدير تعويض مباشر، خصوصا انا زعما على polynôme كدير تعويض مباشر يخرج لك عدد لا حرج. دابا السؤال المطروح، شنو هي fonction polynomiale؟ هي عبارة عن واحد ال fonction قلتي كتكتب على هذا الشكل f de x égale a x à la puissance n، ياك؟ نسميوها دي n، plus a x à la puissance n moins 1. Donc هاد الأس كان 5، شحال تكون؟ لا، 5 ناقص 1 ليش؟ 4. صافي، غادي كتهبط في التدريج وهي غادا غادا حتى ل a، باش يكون فيها la racine carrée، هذا هو، ما تيكونش فيها، ما تكون فيها لا بسط لا مقام لا والو، كتكون pure. صافي، غنعطيك مثال ديال les fonctions، نقول لي واش fonction polynôme ولا لا. هاي هادي f x égale c x à la puissance 5 plus 4 x à la puissance 3 plus 3 x à la puissance 2 plus 5. هادي polynôme؟ علاش؟ حيت ما فيهاش الجذر، فيهاش بسط المقام زيد، وال puissance ديالها غادي بواحد الطريقة اللي décroissante. انا عرفت انا 5 هنا خاص تكون 4، كاين ماشي مشكل، المهم انه يكون غادي بواحد الطريقة اللي décroissante. خلاص، غنعطيك مثال واحد اخر غير باش تدوخي، ماشي باش ما تدوخيش، باش تدوخي. F de x égale 2 sur 3 x à la puissance 5 plus racine 5x à la puissance 4 plus 6x à la puissance 2 plus 8. هذا واش polynôme ولا ماشي polynôme؟ Polynôme. انا عرفت علاش قلت polynôme، حيت شوية ذكية لدرجة انك عرفتيني غندير polynôme، بغيت ندوق غير بهاد بسط المقام والراسم. علاش؟ حيت البسط المقام الا كان عندي غير في الرقم ماشي مشكل، الا كان عندي ال racine وسط منه غير الرقم ماشي مشكل، ولكن كون درت لك هكا هنا يولي المشكل، هذه ما تبقاش polynôme. علاش؟ حيت عندي الجذر وسط منه ال x ما خاص تكون، donc هذه راه والو ما كاينش. هذه polynôme بوحدها، هذه بوحدها، اما هذه راه racine carrée. مزيان، فهمتيها؟ فهمتها؟ ياك تخرج تفرج. كاين انت حيت fonction paire، ياك؟ حيت ال puissance زرا ال puissance هاي واحد. لا. هاي ساعة. قلت لك ولا قرا سير شوية ديال سير كمل سير الله. المعلومات اللي قلت لكم اكتبوا معايا، اكتبوا معايا. قلت لكم بان ال fonction polynôme كتكتب على هذا الشكل. المهم انا هاد ال partie غادي نمسحها باش نكتبوها هنايا ولا صافي ماشي مشكل. Donc دير الا جات كتبتي هادي هادي عيت عاود تكتب هادي ولا كتبهم انت ما خاصك والو كتب لك خلص ضايع. Voilà دابا انا عرفت ال polynôme كيفاش كيتكتب، ولكن حيت العنوان ديالنا هو ال limite، donc انا كيفاش غادي نحسب ال limite الا كانت x tend vers plus l'infini ولا l'infini؟ هنا شنو كتبت لكم؟ كناخذ شنو؟ ال degré الكبير. شنو هو ال degré الكبير؟ هو ديك ال puissance الكبير. كانت عندي à la puissance 5، à la puissance 4، à la puissance 7، كنمشي ديك à la puissance 7 حيت هي الكبيره، هي كنخدم عليها. داكشي لا ما ساقيش ليه بشرط انها تكون polynôme. غناخذ واحد exemple في الطريق ومن موراها كل واحد فيكم غادي يجاوب لي l'exemple ديالو. عندي ال limite ديال x tend vers شنو؟ Plus l'infini ديال puissance 3 plus 4 x à la puissance 2 plus 3 مثلا. هادي polynôme، ça marche. اشنو كناخذ؟ كناخذ الاس الكبير. فين هو الاس الكبير؟ خصو نحول هي هادي. Donc automatiquement نقولوا limite ديال x tend vers plus l'infini ديال هاد ال fonction راه هي limite ديال اش؟ ديال x tend vers plus l'infini غير ديال هادو. دابا هنا خصني نقول هي plus l'infini. استاذ كيفاش جينا plus l'infini؟ ساهل، ركز معايا. انا هنا كنهضر معاك على ال x شنو هي؟ Plus l'infini. ودابا plus l'infini مالو؟ À la puissance 3، و plus l'infini à la puissance 3 تيبقى plus l'infini، صافي. و plus l'infini في 5 راه plus l'infini. داكشي علاش انا هنا في هاد البلاصه غنعطيك ال résultat اللاصقه باش تفهم شنو خاصك دير. ركز معايا مزيان. الا كانت عندي plus l'infini و à la puissance n، هاد n هذا الا كان pair او لا impair ما كيهمنيش، هاد ال résultat غادي تساوي ليا plus l'infini، ما سوقيش. Donc soit كانت à la puissance 12، 2، 4، 6، 8، ما سوقيش، ما مزيانه، 7، 9، 11 اللي بغيتي ما مزيان، كتبقى plus l'infini. Donc plus l'infini à la puissance شي حاجه كتبقى plus l'infini، صافي. الاختلاف فين كاين؟ في moins l'infini. الا كانت عندي moins l'infini وعندها الاس، هاد الاس كيلعب دور، هادي غتساوي ليا moins l'infini في واحد الحاله، وفي حاله اخرى غتساوي plus l'infini. بصح غادي تساوي moins l'infini الا كان داك ال n مالو؟ Impair، بمعنى مستطيل à la puissance مثلا 3، 5، 7، 11. المهم فرض الا ما كنتيش كتعرف كيفاش يكون العدد فردي ولا زوجي، وعلى كده انك تمشي تشوف دريس.com راه شارح هاد العيب. الا كانت عندي n مالها؟ الا كانت n pair بمعنى à la puissance 2، 4، 6، 8. مزيان مزيان. هذه هي الملاحظه، تقدر ديرها بجيبك، غتنفعك في الوطني ان شاء الله باذن الله. Ça marche مزيان. تمرنا مزيان، تمرنا مزيان. غير باش ما نظلمكمش غنعاود ندير exemple نخدمو راسي غير واحد المره. كتكون limite ديال x tend vers moins l'infini، عندي limite ديال x tend vers moins l'infini ديال 6 x à la puissance 7 مثلا زائد 5 x à la puissance 4 مثلا زائد 7 x. بغيت مالك غادي نخدم ب 7 x ولا 5 x à la puissance 4 ولا 6 x à la puissance 7؟ À la puissance 7 حيت هو الكبير. Donc automatiquement غنقولو égale limite ديال x tend vers moins l'infini ديال اش؟ غير 6 x à la puissance 7. وغنهضر مع راسي حيت انا استاذ، حيت انا تلميذ كنقرا مزيان. شنو غادي نقول؟ غادي نقول ال x مالها؟ Moins l'infini. عندي moins l'infini اس شنو؟ اس 7، و 7 مالها؟ Impair. Donc ال résultat كي غتكون؟ Moins l'infini. Donc automatiquement غنقول له moins l'infini. خليت هاد الليصه خاويه. سولني علاش خليت هاد الليصه خاويه؟ حيت فيها غتكون واحد المصيطه زوينه. شنو هي المصيطه؟ Easy، اسمعني هنا ان شاء الله ولا غتجاوب عليها. عندي limite ديال x tend vers moins l'infini ديال اش؟ ديال ناقص. 9 x à la puissance 5 plus 6 x à la puissance 3 مثلا plus 5 مثلا. صافي؟ لا لا بلاش، انا عارف اللي تيقراو مزيان ما كيشوفش ال contenu ديال الشرح. اش غيقول لك؟ بدا 3 سالب 3، بدا 7 سالب 7، بدا 5. والله ترى سبحان الله، يلا ما حتى ماشي ضروري غنحيد هذه، ندير 11 كاع. والله. قبل ما تجاوبوا على كنتي. Donc هي limite ديال x tend vers moins l'infini ديال moins 9 x à la puissance 5 ولا شحال تساوي؟ غتساوي plus l'infini. انا عارف غتجاوب مزيان، ولكن السؤال المطروح هو علاش غادي تساوي moins l'infini؟ علاش غادي تساوي plus l'infini؟ صافي، moins في moins plus. ها نتخيل نركز معايا، عندي x مالها؟ Moins l'infini ياك؟ Donc ال moins l'infini à la puissance 5، 5 impair، donc شنو غتبقى؟ Moins l'infini. ولكن راه هذه هي اللي moins l'infini فاش غنضربها في 9 moins l'infini، ولكن فاش غنضربها في الناقص الثاني شنو غتولي؟ غتولي plus l'infini. علاش؟ حيت معروف الناقص في الناقص كتكون. شكون اللي عنده شي سؤال هنا؟ شكون اللي عنده شي سؤال هنا؟ ولا عندك شي سؤال هنا؟ ايمن بن الحسن، عندك شي سؤال هنا؟ متاكد؟ لا هنا لا هنا. ياسر يا محمد، عندك شي سؤال هنا؟ مالا عندك شي سؤال؟ غير مزيان كتب. يلا مش كده. Polynomial irrationnel. دابا نهضروا على ايش؟ على ال fonction irrationnelle. ال rationnelle غادي نحافظ عليها بزوج وغنقول لكم على انها الدالة كتكتب هادشي. صافي؟ ال fonction كتكتب اش؟ Polynôme على polynôme. خلاص، polynôme على polynôme. اذا الا ما كانش هادي polynôme ولا polynôme، اذا ماشي rationnelle. شكون هو؟ صافي، ركز معايا باش نحسب فيها ال limite ديالها. اشنو كندير هنا؟ عاوتاني هنا كتاخذ العدد الكبير الفوق، ال degré الكبير الفوق وال degré الكبير لتحت. صافي، مزيان، متأكدة؟ غناخذ les exemples باش نفهمو. غير هو ديك les exemples كل مرة كيفاش كتخرج لنا في هذه ديال الحالات تقريبا. انا تركز معايا مزيان، limite ديال x tend vers plus l'infini مثلا ياك، وغنديرو 7 x à la puissance 6 plus 5 x à la puissance 4 plus 3 x à la puissance 3 plus 8. تحت غنديرو 8 x plus 4 زائد 5 x au carré plus 2 x. قبل ما نشرح لكم هذه غنشرح لكم الحالات اللي عندنا هنا. سمعني مزيان، انا فاش كناخذ الاس الكبير، الاس الكبير فاش كنطيح على هاد القضية ديال limite ديال x tend vers l'infini، soit plus ولا moins على حساب l'exemple اللي عندي. الفوق فاش كناخذ انا العدد الكبير كتبقى ليا a x à la puissance n. صافي، مزيانه. الفوقانيه سميتها n، لتحت كيبقى ليا b x à la puissance p. انا خصني نرد البال، نرد البال. الا كانت هاد n كتساوي p اش كندير؟ الا كانت هاد n صغر من p، وإلا كانت n هي اللي كبر من. صافي، ركز معايا. الا كانت n كتساوي p. ال résultat ديال هاد limite شحال غادي تساوي؟ قلت لك هو اللي غادي تساوي a sur b. هاد x puissance كيمشي، غادي نعطي امثله. صافي، الا كانت n صغار من b، ال résultat ديال limite شحال غادي تساوي؟ وقول. قال لك الا تمشي هو p تبقى ناقصه. شحال p ناقص؟ p ناقص n. لا. p x puissance p ناقص n. اي ال résultat final zéro، تساوي zéro. الا كان هذا صغار على هذا، ال résultat ديال هاد limite هي zéro. الا كانت عندي n هي اللي كبر من p، اشنو غادي يبقى ال résultat؟ غتبقى هي a على b fois شنو؟ x à la puissance شنو؟ à la puissance n moins p. وديك الساعة انت كتخرجها على حساب هاد العمليات. استاذ، انا ما فهمتش اللعبه، حتى انا ما فهمتش داكشي. علاش انا كل واحد انا نعطيكم exemple فيها باش تفهم مزيان. نفترض عطيتك واحد ال fonction rationnelle، درتي الاس الكبير على الاس الكبير وخرجت لك هذه. غناخذ مثال بحال هكا: 5 x اس 4 على 6 x اس 4، x tend vers moins l'infini. بنتي، هذه هي الحالة الاولى. اذا كان الاس الفوقاني كيساوي لي الاس التحتاني، شنو كيطرا؟ كنحافظ غير على a وعلى b. هذا الجواب شحال غيساوي؟ يا a ولا b؟ Donc شحال يكون الجواب النهائي؟ هي 5 على 6. صافي، انت حسبتي limite الاول، دابا غندوزو limite الثاني. نفترض خديتي، عطيتك fonction rationnelle، خديتي الاس الكبير على الاس الكبير وخرجت لك limite مثلا ديال x tend vers، غنحافظوا غير على moins l'infini حيت plus l'infini ساهله، moins l'infini. هاد المرة الاس الفوقاني صغر، donc غتبقى لنا مثلا 5 x اس 7 كلشي على على ديما. ها هي خويا، ها هي. هادي شحال تساوي؟ Zéro. علاش؟ حيت n صغر من b، حيت هاد الفوقاني هذا صغر من هاد التحتاني. هي كيفاش درناها؟ بحال هكا، هذا 4 كتمشي لي مع هذا 4 اللي كاين وسط 7، وشنو غتبقى لي؟ 7 ناقص 4 شحال؟ 3. Donc غتبقى لي غير 3 الفوقانية على 2 x à la puissance 3. هنا la limite x مالها بنتي؟ وجوج في moins l'infini، moins l'infini، تبقى moins l'infini. وعاد على l'infini شحال كيساوي؟ كيساوي zéro. علاش وكيفاش زعما هكا؟ المهم دابا انا كنعطيكم غير اللاص باش تفهم على انه الا كان الاس الفوقاني صار من التحتاني، ال résultat هي zéro. نمشيو لاخر مثال. غادي كنخدم، خديت الاس الكبير على الاس الكبير، وشنو لقيت؟ لقيت par exemple 5 x à la puissance 7 على 3 x à la puissance 3. بنتي، كنحافظ على a على b، donc علاش غنحافظ؟ 5 على 3 غنضربها في x، ولكن x شنو؟ كنشد الاس الفوقاني كنقص منه الاس التحتاني، donc 7 ناقص اللي هي 4، صافي غتساوي هي 4. كندير limite x tend vers moins l'infini ديال 5 على 3 x أس 4. كنهضر مع راسي، x شنو هي؟ Moins l'infini، ياك؟ واخا، x moins l'infini، الأس شحال؟ 4. واش pair ولا impair؟ Pair. و moins l'infini في هاد ال pair شحال تساوي؟ Plus. Donc ال résultat هي. شكون اللي كيشوف سؤال في ثلاثة الحالات؟ شي سؤال في ثلاثة الحالات؟ محمد، والو؟ ياسر، اتات، كاين شي سؤال؟ كتب هادشي باش مورانا نديرو ال correction ديالك. شنو؟ جريمة. نرجعو للكعبة، فهمتيني؟ بالنسبة لينا راه خاص تكون تساوي، الو ما كتكونش تساوي، السرعة تحسب جريمة حقيقية ديالك وانت نطق من قبيل وساكت وخليها في قلبك اصاحبي. كيف؟ لا، الفيديو هذا، دير فيديو. انت مالك ما سمعتش ديكش الضوء. Égal limite x tend vers plus l'infini. عسل، فاش يكون عندي polynôme على polynôme اشنو كناخذ؟ دري كبير، donc الفوق شنو غناخذ؟ Donc هي 7 x puissance 6. وانت شنو غناخذ؟ 8 x puissance 4. Égal limite x tend vers plus l'infini ديال اش؟ ها هي 7 على 8. علاش؟ حيت هذه داخله في الحالة الثالثة كتبنا هنايا، donc غنحافظ 7 على 8 غنضربها في x شنو؟ Donc انا شنو غندير؟ استنى حساب. Égal la limite ديال x tend vers plus l'infini ديال 7 على 8، شحال؟ استنى حسابها، جوج. هاي انا نهضر مع راسي، x مالها؟ Plus l'infini، واخا plus l'infini اس شنو؟ اس جوج. انا راه plus l'infini اس شي حاجة شنو كتعطيني؟ Plus l'infini في عدد راه هو plus l'infini. عندي شي سؤال ولا غنحسبو la limite f de x و x tend vers moins l'infini؟ شنو يعني ياسر؟ شنو غتساوي هي limite ديال x tend vers moins l'infini ديال اش؟ ناقص 7 x à la puissance 4 sur، ما سمعتكش، 2 x à la puissance 2. مزيان، والخطوة الثانية بلاتي، شنو هي؟ Moins 7 sur 2 زيد x à la puissance 2. خديتي هاد ديالك؟ لا. اه، شنو شنو درت؟ تدير فوقاني خصك تستنى، 4 ناقص جوج هي جوج. دابا انت نيشان قولي شنو غتعطينا؟ Plus l'infini. احسن زلقه زلقتي. علاش؟ وانت موازي، شنو هي x؟ شنو هي x؟ Oh my God. I'm just زيد واحد المونتاج، x مالها؟ Moins l'infini، moins l'infini ناقص شنو؟ Deux راه pair، donc غادي هي plus l'infini و plus l'infini فاش كنطلبوا على هاد الناقص الكيوت يولي moins l'infini. ورد البال، ورد البال، والو هادشي هادشي. شكون عنده شي سؤال هنا؟ شكون عنده شي سؤال هنا؟ انت ا محمد، واش عندك شي سؤال هنا؟ اذا انت محمد قادر انك تخرج شي fonction بوحدك ان شاء الله. ماذا؟ واش عندك شي سؤال هنا؟ متاكدة اذا انت قادر تخرجيها بوحدك؟ ياسين، انت واعر بالحس زياش ما نسمعش هو بنتي، مادام نصحتي في هذه donc انت قادر انك تخرجي اي حاجة اخرى. احنا نعطيك واحد المثال ان شاء الله، ان شاء الله كل واحد نعطيه مثال. ما خرجش. صافي، بالله سبحان الله، هذا الشيء كتبوه. احدهم.